زلزل عروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين، واغلظ وأدب من بغى واضرب بنانا والوتين. اشدد عليهم لا تذر واجتث أصل الخائنين، لا تبق ديارا وقم واصدع فإن الأمر دين. زلزل عروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين، واغلظ وأدب من بغى واضرب بنانا والوتين. فاروق سوريا رجاله لا لن تذل ولن تلين، اسلك سبيل محمد واهجر مقال اللائمين.